بقول لك يا ماما، عاوزة حاجة يا ماما؟ أنا همشي بقى. لا مش عاوزة حاجة، وخلي بالك من نفسك ومش تتأخري. ها يا ولد أنا كمل كده يا ماما. حاضر مش هتأخر. بقول لك إيه صح، هو باسم فين يا ماما؟ بره باين. ليه؟ لا لا ولا حاجة ولا حاجة، باسم مش فوق والدولاب بتاعه لوحده، أنا والدولاب. يلا يلا أنا مش هتأخر يا ماما. سلام سلام. كان هنا ده هيكون راح فين؟ يا ماما القميص الاسود بتاعك الجديد راح فين؟ ما هتلاقيه عندك في الاوضه، هيكون فين يعني؟ انا غسلاه بقالي يومين. ايه ده يا ماما؟ انا مش لاقي حاجه يا ماما. تعالي انت بقى هاتي. ايه ده؟ بنت ام كرش انت بتسحبك يا ليه؟ انت بنت اللي خدتيه؟ ايه؟ ايه؟ لا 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 ما اعرفش. ما اشوف ازاي انا ما خدتش حاجه؟ خدتش حاجه؟ خدتش حاجه؟ شوفي شوفي ايه اللي خدته ازاي؟ طب والله العظيم ما هسيبها. خد يا بنت هنا. استنى بس، استنى افهمك، استنى افهمك. خد يا بنت، خد افتحي يا بنت، افتحي يا جزمه انت. والله ما هسيبك. خد يا بنت ايه؟ كل ما اجيب حاجه جديده كده تلبسيها؟ اسمع بس ما تبقاش عصب كده. وبعدين انت اللي بتجيب حاجات حلوه، اعمل لك ايه يعني؟ يعني مش تفتح؟ ماشي يا ام كرش، استعنى على الشاي بالله. ايه فاكر نفسك هتعرف تهربي مني؟ هتوحشيني يا ام كرش.